السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غيكون تكمله ديال الفيديو اللي كان درنا من قبل ديال زواج ميكست ولا زواج مختلط، بحكم ان بزاف ديال الناس كانوا كيطلبوا مني باش انني ندير الجزء الثاني ديال داك الفيديو. انا جيت دابا باش نعاود ندير لكم الجزء الثاني حسب الطلب ديالكم، وبزاف ديال الناس اللي كانوا كيسولوني. مرحبا بكم. دابا اذا ما عندك ما يدار ولا انت اذا ما عندك ما يدار، سيري ولا سير جيب ورقه وستيلو واجي قيد معايا اي حاجه غادي نقولوها بجوج باش نديرو كاملين داكشي اللي بغينا وباش ما نغلطوا في حتى شي حاجه وبلا ما نبقاو نسمعوا لبزاف ديال الناس. يلا بدينا. اول حاجه، بزاف ديال الناس كيف ما خليناها في الفيديو اللي فات، انك فاش كتمشي عند العدول وكتزوج اشنو كدير من بعد الزواج، اولا شنو كدير من بعد ما كتشد الكاغيط. هذيك التزويجه اللي كتزوج عند العدول في المغرب هذيك يلاه كتعرفك المغرب بانك راه مزوج. اذا شنو خصك دير؟ شنو هي المرحله الثانيه اللي خصك دير؟ خصك تعرف ايطاليا باللي راه انت تزوجتي بداك المواطنه، ولا انت خصك تعرفي طاليان باللي راك تزوجتي بواحد المواطن طالياني. ان فوا كتاخذ الكاغيط، اول حاجه كدير، اول خطوه كدير هو انك كترجع عند المترجم ديالك اللي كنتي كترجم عندي شحال هادو، وكتعاود تقول ليه راه خصني عاوتاني نترجم الكاغيط. بالنسبه للناس اللي غيسولوني على الثمن تيكون انا خلصت 500 درهم، مي كاينين اللي كيخلصوا 600، كاين اللي كيخلصوا 400. من بعد ما كدير تراديكسيون كتعاود دير نفس المرحله اللي درتي في الاول. اشنا هي المرحله اللي درتي الاول؟ رغم انك انت دوزتي بزاف ديال المراحل، ماشي غير مرحله واحد الدبانه درت لي الطياره. المرحله اللي غادي ترجع لها هو انك فيما كدير تراديكسيون اشنو كدير من بعد؟ لابوستيل. برافو. كتمشي كدير لابوستيل التراديكسيون اللي درتي ديال الكاغيط ديالك، كتمشي للمحكمه ديال الاسره كيديروا لك لابوستيل تما، و تيكون عندك الكاغيط باللغه الطاليانيه واجد. شنو كيبقى لك كدير من بعد؟ هو انك غتمشي غتشد رونديفو في القنصليه باش انك تمشي تدفع لهم الكاغيط. هنا كاين واحد السؤال. بزاف ديال الناس، انا كنعاود لكم على التجربه ديالي رغم انني سمعت بزاف ديال التجارب بحكم انني كنهضر مع بزاف ديال الناس اللي كيدوزوا من هذه التجربه هذه، انهم دفعوا الكاغيط في القنصليه ولكن من بعد عطاوهم الفيزا في التيليس كونتاكت. هادشي اللي كاين دابا. مي كاينين شي ناس حاليا تنهضر معاهم تيقولوا لي باللي راه عطاوهم الرونديفو باش يدفعوا الفيزا في القنصليه. المهم دابا انا سبقت لكم الاحداث ودابا غنرجع لكم كيفاش غتدفع الكاغيط. ان فوا كتوجد الكاغيط كتاخذ الرونديفو ديالك في القنصليه، تتمشي للقنصليه تتعطيهم الكاغيط ديالك. ولكن بزاف ديال الناس غيقولوا لي علاش غتعطيهم الكاغيط ديالك وانت شنو غيبقى عندك؟ العدول هنا الا مشيتي عند عدول اللي هو فايت دير هاد الزواج مختلط كيعطيك جوج نسخ، تعطوك جوج نسخ اصليين، وحده ديالك تتبقى ديالك ووحده هي اللي كتعطي للقنصليه. فاش كتعطي القنصليه شنو الخدمه ديالها ديك الساعه؟ كتقول لك سير من بعد واحد المده تقدر توصل حتى ل 15 يوم حتى ل 20 يوم على حساب. كيقولوا لك سير حتى من بعد وجي دفع الفيزا. يا اما كيعطوك انك تشد رونديفو في تيليس كونتاكت كيف قلنا قبيله، يا اما كيعطوك تشد رونديفو عندهم وتجي تدفع الفيزا عندهم بحال اللي داروا معايا انا. قالوا لي من بعد شهر ورجع عندنا، ومن بعد شهر دفعت الفيزا. دابا غادي نقول لك اهم سؤال كيتسطر عليا كل نهار في الانستغرام، هو اشنا هما الوراق اللي غندفعوا للفيزا؟ واش الوراق اللي غندفعوا للفيزا هما الوراق اللي كيدفعوا لفيزا توريست؟ لا، انت ما غاديش توريست، انت غادي باش تعيش مع مرتك ولا انت غادا باش تعيشي مع راجلك. سافودير ما محتاجاش ديك القضيه ديال فيزا توريست. انت غادا لواحد الحاجه اللي كتسمى التجمع العائلي ولا غروبمون فاميليار. كنعزات والله تنعزات دابا تتصور فيها والله تنعزات بالله، وانا عزات فوق الكرسي. داد شحال الساعه دابا؟ راه 2 الليل والله الا 2 الليل وحق الله 2 الليل وحنا منايضين كنصوروا الفيزا والله واخا نكونوا غنمشيو للجنه. التجمع العائلي اشنا هو ان المراه ديالك ولا راجلك كيصيفط لك واحد الورقه بانه هو كفيل باش انك انت تجي عنده وتسكن معاه. هاد الورقه هادي انا كان وقع لي واحد المشكل، كانت صيفطات لي مرتي هاد الورقه هادي، ولكن فاش مشيت للقنصليه عطاوني ورقه اخرى باش انني نعمرها، وعطاوها لي بالطاليانيه وانا ما تنفهمش الطاليانيه. اذا شنو غندير في هاد الوقت؟ غنعيط للنقله.
عيط قلت لها عطاوني ورقه اخرى وعمرناها. المهم كتبع هاد الورقه هادي زائد الباسبور ديالك، بيان سور ما يمكنش تسافر بلا باسبور، زائد 2 تصاور. الحاجه اللي درتها انا وما داروهاش بزاف ديال الناس هي اسيرونس توريست. هاد اسيرون توريست شنو هي؟ هاد اسيرون توريست كيخلصها بنادم اللي كيمشي واحد الرحله لواحد البلد معين. هاد لاسيرونس هادي ملي كتخلصها اي مشكل وقع لك في ديك التسافيره ولا في ديك الرحله، سواء مشكل صحي سواء المهم مشكل في الطياره، الله يحضر السلامه طاحت بك الطياره ولا شي حاجه، لاسيرونس هي اللي كتخلص لك الكفل. الريزيرفاسيون ديال الطياره كيفاش غدير لهاد الريزيرفاسيون ديال الطياره؟ الريزيرفاسيون ديال الطياره غادي دير بحال اللي درت انا، ولا ممكن تمشي عند شي شركه ديال الطيران ديريكت اللي عارفه انت عندها الطياره لايطاليا، غير هي غتقام عليك غلا. اما ملي مشيتي لاجونس كتمشي عندهم اجونس اللي كيكونوا اجونس فواياج، كيكونوا كيتعاملوا مع بزاف ديال الشركات ديال الطيران. هاد لاجونس فواياج هما اصلا كيديروا هاد ريزيرفاسيون ديال الطياره، عارفين باللي الناس اللي كياخذوها هما اللي كيدفعوا الفيزا. سافو دير ماشي هذاك لا دات بالضبط اللي انت خصك تمشي فيه، مي غير باش يعرفوا بلي انت راه ديجا مقطع الطياره، هذه كتعاون الدوسي ديالك وصافي. كتمشي عند لاجونس كتقول لهم بحال مثلا انا بغيت نقطع نهار فلان فلاني على حساب الوقت اللي بغيتي تدفع الفيزا، كيعطوك واحد التيكي اللي كنت درتها انا ب 100 درهم. ان فوا كتجمع هاد الوراق كتمشي تقصد الرونديفو ديالك وكتعطيهم هاد الوراق وتيقولوا لك تسنى شويه وغنعيطوا لك. وفاش كيقولوا لك تسنى شويه وغنعيطوا لك، بنادم كاين اللي كتشعل فيه العافيه. خصوصا شكون الناس اللي كيحسوا بها بزاف، هما الناس اللي فايتين دافعين فيزا توريست وفايده ترفدات ليهم. اذا تيبقى ما بين ترفدات ليا تقبلات ترفدات تقبلات. غادي نقول لك هو من نادر نقدر نقول لك واحد 3% حتى ل 5% ديال الناس اللي كترفض لهم الفيزا ديال التجمع العائلي. امتى تترفض لك بحال مثلا الا انت فايت حركتي فيزا ولا انت فايت داير مرياج ورجعتي، في هاد اللقطات هذيك يقدر يتمنع عليك. اما الا ما كنتيش درتي هادشي ولا ما كنتيش عندك مشكل كاع في اوروبا، راه ما غيحبسوا لك ما والو وما غترفيزا لك ما والو، وغتخرج لك الفيزا وغتكون ساليتي هاد الحريره كامله. بزاف ديال الناس ما عارفين شنو هي تيليس كونتاكت هي واحد لاجونس كتعامل مع بزاف ديال القنصليات، كتعامل مع 4 ديال الدول ولا 3 ديال الدول. صافو دي غير عطاوك واحد الرونديفو اللي تيكون طويل، راه ماشي غير انت، انا عندهم بزاف ديال الخلق ديال الله. اذا الحاجه الوحيده اللي غنعطيك انا اللي كنقول لك واللي غتنفعك هو انك التيليس كونتاكت خصك تبقى تمشي عندهم ديما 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 كتسولهم. علاش؟ حيت بعض المرات تيكون عندهم الدوسي ديالك وتيكونوا حاطينه تيبقى تما. اذا انت فاش كتمشي عندهم وكتقول لهم الدوسي ديالك، سافو دير بحال اللي كيجبدوه كيحطوه الفوق. فاش كيحطوه الفوق كيولي من السهل انه مع الاولين يمشي للقنصليه. المهم انني تنقول لك اللي عنده رونديفو في التيليس كونتاكت ولا اللي دفع الفيزا في التيليس كونتاكت يبقى يمشي للتيليس كونتاكت باش انه يسول على الدوسي ديالو ديما، باش ان هادشي بحال اللي كيزيد الخدمه ولا كيعجلها. ان فوا كتخرج لك الفيزا كتكون ساليتي هاد المرحله كامله ومبروك عليك ومرحبا بك في طاليان. المهم كنتمنى نكون فتكم في هذا الفيديو ولو غير شويه. اي سؤال خليوه في لي كومونتير كيف خلاو بزاف ديال الناس في الفيديو الاول. ان شاء الله الا قدرت انني ندير الجزء الثالث غادي ندير الجزء الثالث ديال انك فاش كتجي هنا للطاليان وكيفاش كتصاوب الوراق. هذا الجزء هذا غادي يهمكم بزاف، خصوصا الناس اللي يلاه غادي يجيو باقي ما عارفينش بزاف ديال الحوايج. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد.